السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ودائما ومن قناة تحت المجهر الرياضية. هذا أخوكم معيش محمد يتمنى لكم أطيب الأوقات. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. موضوع هذه الحلقة سيكون هو اللقاء المرتقب يوم غد بين الهلال السوداني وماميلودي ساندونز الجنوب الإفريقي. اللقاء المصيري بالنسبة للهلال واللي خصو يفوز به بأي طريقة، وسنحاول أن نتطرق بشيء بسيط للمقابلة الثانية اللي كتهم هذه المجموعة كذلك، وهي المقابلة ديال شباب بلوزداد والذي سيستضيف تي بي مازيمبي. اللقاء كذلك غيكون توا صعيب ومصيري بالنسبة للفرق سواء لا تي بي مازيمبي ولا شباب بلوزداد. فنبداو على بركة الله. قبل ما ندخلوا الموضوع ديالنا ديال هذه الحلقة، واللي هو كما قلنا مقابلة ديال الهلال السوداني و ماميلودي ساندونز الجنوب الإفريقي، اللقاء اللي غيكون مصيري بشكل كبير لفريق الهلال اللي خصو ضروري يفوز في هذه المقابله. وصراحه بغينا نديروا هذه الحلقه هذه بشي فانيل شي توني ديال الهلال، ما لقيناش صراحه. هنا ما هنا في المغرب ما كاينش شي توني ديال الهلال، واخا تبغي تشريه ما غتلقاش. ما كرهتش كون كان عندي والله تنلبسو، ولكن قلنا نلبسوا هاد الفانيل هذه كما كتقولوا نتوما، قريبه هي فيها الزرق فيها شويه الابيض بحال الشكل ديال الالوان ديال الهلال. قلنا نديروا بها هذه الحلقه هذه. المهم ما كرهناش والله، ما كرهت كون كان عندي توني ديال الهلال كل لبستو اليوم، ما علينا. خليني غير نذكركم بالمقابلات ديال هذه الجوله الخامسه عن دور المجموعات ديال مسابقه دوري ابطال افريقيا لهذه السنه. فيوم غد ان شاء الله الهلال السوداني سيستقبل ماميلودي ساندونز الجنوب افريقي، وفي هذه المجموعه كذلك شباب بلوزداد سيستقبل تي بي مازيمبي الكونغولي. جوج مقابلات صعبين بزاف ومهمين للغايه، خاصه للفرق الثلاثه الهلال وشباب بلوزداد وتي بي مازيمبي. يوم السبت ان شاء الله سيمبا التنزاني سيستقبل فيتا كلوب الكونغولي، والمريخ السوداني سيستقبل الاهلي المصري، وكايزر شيفز الجنوب افريقي سيستقبل الوداد البيضاوي، وبيترو اتليتيكو الانغولي سيستقبل حوريه كوناكري الغيني، وتونغيت السنغالي سيستقبل الترجي الرياضي التونسي. وتختتم هذه الجوله باللقاء القوي جدا والذي سيجمع مولودية الجزائر ضد الزمالك المصري. صراحة هذه المقابلة ديال الهلال السوداني ضد ساندونز الجنوب افريقي كتفكرني صراحة انا في الماتش ديال الحد اللي فات والله العظيم، ديال السودان، منتخب السودان واللي كان لعب مع منتخب جنوب افريقيا. مقابلة اللي كانت رائعة بشكل كبير بزاف، خاصة من صقور الجديان اللي عرفوا كيفاش يتعاملوا مع ديك المقابلة وبروح عالية وبتركيز عالي طيلة المباراة، واستطاعوا يسجلوا هدفين رائعين، هدف ديال سيف تيري والهدف ديال الغربال، ويحافظوا على ديك النتيجة مع البسالق ديال ابو عشرين والدفاع امير كمال وإيرنق. داروا مقابلات كبيره بزاف، ولاعبي ديال الوسط يعني منتخب صقور الجديان يوم الاحد الماضي لعب واحد الماتش كبير بزاف. هذه المقابله كتفكرني في هذه المقابله ديال غدا ان شاء الله. فغدا تقريبا اغلبيه اللاعبين ديال المنتخب السوداني فهما كيتشكلوا من لاعبي ديال الهلال. فإلا شفنا غير التشكيل ديال نهار الاحد فكان ابو عشرين، كان سمو المنغاني، كان إيرينق، كان في البدايه فارس عبد الله قبل ما يدخل عمر المصري، كان بوغبا، كان شغيل، كان الغربال. يعني تقريبا هادو هما اللاعبين ديال الهلال، هادو لاعبين ديال الهلال. وتا طهر الطاهر راه كان العام اللي فات كان في الهلال، بقى غير سيف تيري وضياء الدين محجوب هما اللي مختلفين او بعاد على الهلال السوداني. وبالنسبه لجنوب افريقيا
فاغلبيه اللاعبين ديالو كيتكونوا كذلك من ساندونس، والطريقه ديال اللعب كذلك ديال ساندونس تشبه كثيرا طريقه اللعب ديال جنوب افريقيا. وسمعت واحد الخبر وهو ان هناك اصوات بدات تطالب بموسيماني المدرب ديال الاهلي باش يولي مدرب ديال المنتخب الجنوب افريقي، لان بقى فيهم الحال بزاف عقب هذاك الاقصاء المخيب للامال، لان جنوب افريقيا كانت كتنق خاصو غير نقيطه واحده، ورغم ذلك ما قدروش يوصلوا ليها. ضيعوا 5 نقاط صراحه، ضيعوا 5 نقاط، تعادلوا مع غانا وخسروا مع السودان. يعني المقابله ديال غدا ديال الهلال فخاصه تكون المقابله ديال الحد اللي فات تكون مرجعيه بالنسبه للمدرب ديال الهلال السوداني ريكاردو فورموسينو. خاصو يلعب بهذيك الطريقه بهذاك الشكل اللي لعب به المنتخب السوداني. المنتخب السوداني المدرب ديالو فيلود كان ذكي بزاف بزاف بزاف، عرف الامكانيات ديال اللاعبين ديالو، عرف الطريقه المناسبه لخوض هذيك المقابله لان كانت مقابله مصيريه. ولهذا حتى المدرب ريكاردو فورموسينو خاصو يمشي على نفس المنهاج ويدير نفس الطريقه ونفس الخطه بحذافيرها، يطبقوها بحذافيرها، لان طريقه اللعب كما قلنا ديال ساندونس تشبه كثيرا طريقه ديال المنتخب الجنوب افريقي. للاشاره فكاين كاين اصابه ديال إيراسموس لاعب ممتاز ديال ماميلودي ساندونس، وكنظن والله اعلم ماميلودي ساندونس غدا كاينين 2 احتمالات: اما يلعب بالفريق الاول ويكون ندا قويا للهلال، علاش؟ باش يسترجع ديك الهزيمه وديك المذله اللي دلوا بها المنتخب السوداني وقصاه من الاقصائيات من الكان اللي غادي تقام في الكاميرون. كاين هذا احتمال اول، يعني الهبه ديال جنوب افريقيا نزلت الارض، يقدر ساندونس يلعب بالفريق الاول. وكاين الاحتمال الثاني وهو يقدر يلعب بالفريق الثاني. علاش؟ لان ماميلودي ساندونس ديجا تاهلوا الى دور الربع، يعني ما عندهم ما يديروا بهذا الماتش. ولكن حتى هنا كيبقى بان مني كتعطي فرصه للاعب الرديف او اللاعب الاحتياطي اللي ما كياخذش حقه بزاف، كيقول هذه هي المقابله ديالي ولهذا خصني نكون مزيان، خصني نلعب مزيان، ويقدر يدير لك شي مقابله خياليه. هنا كاين 2 احتمالات، وصراحه خاص الهلال السوداني ما ينتبهش لهاد الامور هذه ويركز على طريقه اللعب ديالو. هو السودان الهلال السوداني خاصو انا اللي نبقى مركز. اللاعبين الهلال السوداني خاصهم يبقاو مركزين كما قلنا طيله المقابله 90 دقيقه، يبقاو مركزين، والهدف من هذه المقابله هو الفوز، واخا يكون غير بهدف ل0. المهم هو تربح 3 نقاط لانها مقابله صعيبه. ولهذا انا كنظن بان فورموسينيو ما غاديش يغير بزاف من التشكيل، فتقريبا غادي يدخل بالتشكيل مثالي في رايي الخاص. وتقدر تخليوا لي انتم كذلك التشكيل بالنسبه لكم انتم اشنو كتوقعوا. انا كنقول دائما ابو 20 في حراسه المرمى، سمو المنغاني، ايرين قوا وطارا. هنا كظهير ايسر عرفنا كنا كنعرفوا الغياب ديال الفارس عبد الله لانه كان تصاب. انا كنقول والله اعلم غادي يدخل الدالي، ما غاديش يدخل عبد اللطيف بوي، لان عبد اللطيف بوي ثقيل شويه وكيخلي بلاصتو بزاف ديال المقابلات كيكون السبب ديال تسجيل الاهداف من هذيك الطريق من هذاك المركز. كنظن والله اعلم غادي يدخل الدالي، باقي صغير ومزيان، حتى في المقابلات الاخرين كان مزيان. في وسط الميدان فبطبيعه الحال غادي يدخل نصر الدين الشغيل وبوغبا، غادي يبقاو نشوفوا هذا الثنائي بزاف معاهم. واش غادي يقدر يدخل عبد الله ابو عقله او يدخل نزار حميد هنا او يدخل لاس جيسي؟ كاين عنده اختيارات كثيره، ولكن هو كنظن والله اعلم غادي يدخل لاج جيسي من البدايه. وفي الهجوم غادي يدخل مقدم عيد والغربال، وفي
في الجهه اليسرى. هنا انا كنقول غادي يدخل فيني بونغونغا كقلب هجوم، ويدخل الغربال على اليسار. ممكن يديرها الا ما دخلش وليد شعله. كنظن هذا هو تقريب التشكيل المناسب تقريبا للهلال، وغالبا هذا هو التشكيل اللي غادي يدخل به. وعنده اوراق كثيره باش يلعب ريكاردو. خاصو غير يعرف كيفاش يتعامل مع اطوار المقابله. اطوار المقابله خاص يكون الضغط في بدايه المقابله، وإلا سجلوا الهلال في بدايه المقابله اظن غادي يسهل عليهم اللقاء، ويديروا واحد الضغط على ساندونس، ما يخليهمش يلعبوا. لان الا خليتيهم يلعبوا كيديروا دوك التمريرات قصيره كيوليو يشكلوا عليك خطر، ولهذا خصهم يحاولوا يضغطوا عليهم في المناطق ديالهم، ما يخليهمش يلعبوا، خاصه في واحد ثلث ساعه 20 دقيقه حتى ل 25 دقيقه الاولى يديروا لهم هذا الضغط، ومن بعد يرجعوا يوليو يسدوا بلايصهم ويخليوا الكره للساندونس. وفي الدوزيام ميطا في الشوط الثاني يلعبوا بنفس الطريقه اللي لعب بها المنتخب ديال السودان، انه هو ولا كيبادر مره كاين الهجوم، وشفناه وصل اكثر من مره الى مرمى ديال منتخب جنوب افريقيا، وكان يقدر يسجل عليه في اكثر من مناسبه، خاصه ديال الغربال اللي كان خصو يدوزها الاطهار الطاهر. يعني بهذه الطريقه ممتازه، الطريقه اللي كيلعب بها المدرب ديال المنتخب السودان ممتازه. وانا ما كرهتش لو ريكاردو فورميسينو ياخذ هذيك المقابله كمرجع ويلعب بنفس الطريقه. بغي غير ندير التوقع ديالي للنتيجه، فانا كنتوقع الفوز لفريق الهلال السوداني ب2-0. بالنسبه للمقابله الثانيه اللي ديال شباب بلوزداد مع تيبي مازيمبي، فكنظن حتى هي غتكون مقابله صعيبه بزاف على الفريقين، وكنظن ان شباب بلوزداد سيفوز بهذه المقابله، لان شباب بلوزداد فريق خطير وفريق قوي. ظروف ما خلاتوش يلعب مزيان هذه البطوله هذه، ولكن فريق عنده مقومات ديال الفرق الكبيره. والاشاره فمختار بالخطر ذاك المدافع ديال الرواق الايمن راه عنده اصابه ما غاديش يلعب، ولكن كنظن امير سعيود نجم الفريق غادي يكون موجود، وعندهم لاعبين كثار، عندهم هما كيعتمدوا على واحد كيلعبوا كفريق. شباب بلوزداد حيد غير امير سعيود، اما باقي اللاعبين فهم تقريبا عندهم مستوى متقارب ويلعبون ككتله. انا كنظن ان شباب بلوزداد غادي سوف يقوم بمباراه رائعه وغادي يفوز في هذه المقابله. ما غاديش يرحموا تيبي مازيمبي، ضروري غادي يربحوا. انا عندي اليقين حتى هما غادي يربحوا، او غير يربحوا ب2-0. الى هنا اترككم على امل اللقاء بكم في حلقه مقبله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اسمحوا لي لا طولت عليكم في هذا الفيديو هذا.